مش شابه كاع راجلها مبقق. يا ربي سامحني، يا ربي سامحني. هذه في مستغانم كنت نعرفها، مسكينه نينا، يا ربي يذكرها على خير. خرجت راحت سمحت فيه définitif. شوفوا، قالت لي سمحت في دارنا وبنا وقعدت معاه ومنا وخطب وجا، زعما داها، بصح مبقق. كان نهار من ماشي راني نعيب عليه، ال problème فاش مبقق. استنوا، فيه vice تاع نسا، هو مشي شباب، هي زلت الزلات يا وشعرها كي داير، باش تعرفي الراجل. كاين واحد الرجال تقولي نديرهم في قدره نحرقهم، حاشا الرجال اللي معاه. اللي ما يستاهلوا. جماعة ديروا التكبيس، اللي عنده تيك توكا، اللي عنده شابو، اللي عنده كسكيطه، اللي عنده سبع عاد راه يربي فيه شبل صغير، اللي عنده حوته مازال ما عندهاش الماء النعاسي، حطوهم باش نعاونوا مولات سكانير. قلت لكم باللي الشاب زلت الزلات، زلت الزلات، يا وداك الشعر كي داير، يا ونيفها، اقسم بالله لا منقر. شابه شابه. قلت لها انت كيف تزوجتي مع هذا؟ قالت لي بغيته. مصطفى شكرا. اكرم مرحبا. مصطفاوي مرحبا مرحبا. فايزه شكرا، شكرا لكم كاع اللي راهم يدعموا بورده خشيبات بحبه كاطو. هي تحبوا، واه تحبوا، هي تحبوا. قالت لك من بعد يا وجابت معاه زوج غراوي، يا وشاطره ومسكينه. قالت لي مسكنها في ذاك الوقت في مستغانم، مسكنها في دار، هذيك الدار طيب فيها، ترقد فيها، تدوش فيها، تحمي الماء فيها، وكاع وين في فرنسا. قالوا لها انت بغيتي. المهم قعدت في الغبينه، في الغبينه. قالت هذا انسان راح يتسقم. فايزه شكرا، راح يتسقم. قلت لها نقول لك حاجة، مادام جبتي زوج دراري ومازال فيه vice تاع نسا ما يتسقمش. يا نهار يضمن نهار، نهار يضمن نهار، في دار هذيك الدار، وكان يدخل قالت لك اصحابه وكان يشرب معاهم في الدار. قالت لي كرهت فاطمة، قالت لي كرهت انا، كانوا يعيطوا لي امال فاطمة، كتقولي امال كرهت. قالت لي صاي، قالت لي هذا ما يتسقمش. من تما عليها طلقت، عاشت عند جداتها، عاودت ثاني عليها لحقت والديها، راحت صاي. قالت لي بزاف، قالت لي هذا ماشي فوت له خطره ولا زوج، هذا مكلوب، هذا فيه vice تاع نسا. مصطفاوي شكرا على ورداتك. هذا ما يتسقمش، هذا فيه vice تاع نسا. بصح كاين راجل تكبر فيه الكلمة الحلوة من عن مرته، كان اللي ما يخدعش مرته، بصح الله غالب. وزيد ربح نقول لكم حاجة، ما تزحفوش، رانا في مجتمع ورانا في وقت راهم مع التكنولوجيا، راهم واحد النساء راهم يخطفوا الرجال. هي تقول لك انا ناكل الخبز، هي تاكل الخبز. هي بنتي شا تاكلي الخبز، هي تاكل الخبز. شري شكاره فرينه دلكي كولي الخبز حتى تشبعي، زعما كي غادي تدي زعما راجل. انا اقسم بالله لا جاني شحال من واحد متزوج، زعما نكذب عليكم والله غير شحال من متزوج وكاين من ال domaine يقول لك باللي يقول لي زعما نعيشك عيشة الملوك. عيش روحك، عيش روحك غير مرتك. انت كي خممت برك تخدع مرتك انت ماشي راجل. انت كي خممت برك باش تخدع مرتك انت ماشي راجل. انا ما نحملش، انا ما نجمش نعيش مع واحد متزوج. علاه تبراد نتقاسموك انت؟ انا ما نجمش. زعما لو كان عنده عيب مع مرته، نقولوا مرته راهي مريضه، ولا نقولوا باللي هي سمحت له، بالك هاو انت عايش مع مرتك تاكل وتشرب وترقد معاها، ويا ولد الحرام ترقد معاها في الليل، ايوا وتقعد حداها هاكم مخده حدا مخده وتسايس فيها انت عمري وكذا، ومن بعد غدوه الصباح تهضر معاه وحده normal عندك، ايوا ومن بعد كي تجي المراة تهضر معاه في التليفون، هادو الصباح يوصلوا المراة تخدع ثاني راجلها. كي تجي المراة تهضر في التليفون مع كاش واحد يقول لك وعلاه ربي حلل بلاش كسموك، كقريتها بلاش تفكر ديك الاغنية ما بلاش ما بلاش، وقت زعما كاينه مين داك دوك يقولوا خرجتي عن التوبة، دوك نولي لك بلاش ولا بلاش. استنى نولي لك للتعليق تاعك قبل. وعلاه ربي حل الربعه وراك راح لي تعليقك عاوده. وا بصح ربي حل الرابعة، بصح ربي حل الرابعة. هاوليك par exemple كي تجيبها انت مسكينه مطلقه عندها طفل ولا يتيمة. ولا ما على باليش مسكينه مريضه باغي تدي فيها الاجر، وانت تجيبها صحيحه ومرتك صحيحه ويتقابلوا، وحده تاكل في وحده. ايوا تقول لا، المهم العدل. هو الراجل جاي يشوف العدل، شي يشوف العدل شوالا، يشوف العدل ليلة هنا ليلة هنا، يخمم. قلت تقمام جنسي، يشوف ليلة هنا وليلة هنا. كش انت تشبع روحك برك من الشهوة تاعك وتشوف بلاك داير العدل. هذا ماشي عدل خويا، العدل ماشي في الرقاد، الزواج ماشي رقاد، فهموها، الزواج ماشي رقاد. كيما الرجال بزاف ماهمش يتزوجوا على جال النساء، يقول لك ما تفهمنيش. ورانا في توصلي l'âge، par exemple انا درك 40 سنه، ما نقدرش نتزوج باش نتزوج باش ندير دار، non، ما نسحقش. دوك رانا نحوسو على السلام الذاتي، تكوني مهنية في مخك، تكوني مرتاحه. كاين بزاف راهم متزوجات وما هيش مهنية ذاتيا، بصح تقول لك انا دروك ça y est sacrifier على جال ولادي، ça y est لو كان نطلق غادي نسوفري في دارنا. c'est vrai، المراة مطلقه تسوفري même مع دارهم. ومن راك تقولي وراهي والله كلامك دواء بصح، ربي يرحم الكرش اللي جابتك صانعه الحلويات. تيبان بلا كي مدوده اختي، كي مضراره. اقسم بالله ما انا ما نلومش الرجال وما نلومش النساء اللي راهم متزوجات. المراة كاينه المأصله والراجل كاين المأصل. الله يطيحنا غير في بنات الاصل وولاد الاصل. بصح كاين بنات برا، رانا في مجتمع، ويا كي نتفكر صحاب العشرينات، 19 سنه. مصطفاوي شكرا. شوفوا راهم يا ربي 19 سنه، 19 سنه. كاينه وحده هنا في ال lycée لقاو عندها la pilule، تخيلوا في ال lycée. انا في ال lycée كنت نبول على روحي normal، كانت قادرة ما دير لي les couches. في ال lycée تتمشى ب la pilule، c'est normal. المجتمع ولا يخوف. دروك وحده في ال lycée normal تلقاها مع واحد تخرج، اللي قضبوها مع استاذها يخرج معاها تاني. هذه في تونس، استاذ تاعها وهي في ال lycée تخرج مع الاستاذ تاعها. هيا ماشي وقت واعر. دروك الراجل يلقى وحده شيره صغيره، المواقع راهي المواقع التواصل راهي واعره، يلقاها زعما هي المواقع التواصل راهي واعره، يلقاها زعما ديرهم لوش مرتو، c'est normal الراجل ينخلع، يا من حقه، من حقه.